السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إذا رأت المرأة المتزوجة القطط السمراء في بيتها، وهذه القطط قامت بخربشة هذه السيدة، علامة على مشاكل كثيرة بينها وبين زوجها في الحياة، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تلعب مع القطط، وكان هذه القطط لونها أبيض، علامة على الحب والألفة بينها وبين زوجها في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأت هذه السيدة المتزوجة القطط باللون الرمادي، علامة أن هناك شخصا يريد أن يفسد حياتها بينها وبين زوجها، فعليها الحذر، والله أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء أن قطا أسود قام بخربشة هذه البنت، علامة أن هناك شخصا يريد أن يوقع بها في علاقات مشبوهة، فعليها الحذر، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأت البنت العزباء أنها تلعب مع القط الأبيض في المنام، علامة أنها سوف تتزوج إنسان يحب الضحك والفرفشة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأت البنت العذباء قطا باللون الرمادي، علامة أن هناك شابا متقلب المزاج لا يفقه كثيرا في الحياة، يحاول أن يوقع بها في علاقات غير طيبة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل أن هناك قطا أبيض في عمله في المنام، وكان يلعب مع هذا القط، علامة أنه إنسان محبوب في عمله كثيرا، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأى الرجل أن هناك قطا أسود وقام بعضه في عمله، علامة على من يكن له العداوة والمشاكل الكثيرة في هذا العمل، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص القط الرمادي في المنام، وكان هذا القط عضه أو خربشه، علامة على من يكن له الأذية والمشاكل في الحياة بشكل كبير، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أن قطا أسود قام بخربشتها، علامة على مشاكل كثيرة بينها وبين أهلها، وأنها أيضا طلقت بسبب مشاكل في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأت المرأة المطلقة أنها تلعب مع القط الأبيض في المنام، علامة أنها شخصية أليفة ومحبوبة بين الناس، والله أعلى وأعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. سبحان الله بحمده، سبحان الله بحمده، سبحان الله بحمده، سبحان الله بحمده، سبحان الله بحمده.